مرحبا بكم في درس جديد من دروس الإنكسكيب. اليوم سنقوم بالتعرف على كيفية عمل تأثير يشبه تأثير الدخان باستعمال خطوط متجانسة. لكن قبل أن نبدأ أريد أن ننوه إلى أنه لدي كورس على منصة يوديمي أشرح فيه كل شيء عن برنامج إنكسكيب. هي عبارة عن سلسلة مكونة من أكثر من 60 فيديو أشرح فيه كل أداة وكل قائمة منسدلة وكل شيء في هذا البرنامج. لمن أراد الالتحاق بالدورة سأضع رابط الدورة في صندوق الوصف. ولنبدأ على بركة الله. أولا نذهب إلى صندوق الأدوات لنستعمل هذا القلم والذي يستعمل للرسم الحر. لاحظ عند الضغط على أي أداة من صندوق الأدوات فإن خصائص هذه الأداة تظهر دائما على هذا الشريط. لاحظ هنا نقوم باختيار هذا الخيار وهو لجعل الخطوط المرسومة باليد فيها انحناء أو شبه دائرية. النعومة هنا القيمة 65. لاحظ عندما نختار هذا الخيار عند الرسم باليد، لاحظ هنا مثلا نرسم هذا الخط هكذا ليس مهما. لاحظ كيف يجعله في النهاية. عند الانتهاء من رسم الخط باليد فإنه يجعل الخطوط منحنية وفيها نعومة كما ترى الآن. الآن نبدأ مثلا نقوم برسم هذا الخط هكذا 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 إلى أن ننتهي، ثم نقوم بالرسم هكذا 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 إلى أن ننتهي، ثم نقوم بالرسم مثلا هكذا وهكذا وهكذا وهكذا. نرسم خطا آخر ليس مهما، يعني ارسم كيفما شئت هكذا. لاحظ هكذا أظنه كافيا. نقوم بتحديدها كلها ثم نذهب إلى أداة المحاذاة هنا، ثم نجعل كل شيء للجهة اليمنى هكذا ثم نعود. لاحظ نعيد تحديدها كلها هكذا، نزيحها قليلا إلى هنا هكذا هكذا أفضل، ثم نقوم بالذهاب إلى القائمة المنسدلة Extensions. لاحظ ثم نذهب إلى Generate from Path ثم نذهب إلى Interpolate. لاحظ هنا نقوم بالضغط على هذا الخيار تظهر لنا هذه النافذة. لاحظ نقوم بعرض حي لهذا التأثير ثم نقوم بعمل Apply Close ونقوم بعمل فك تجمع. هنا نقوم بالضغط عليها هكذا ثم نقوم بتجميعها من هذا المكان مرة أخرى. لاحظ هكذا. الآن نقوم بالذهاب إلى قائمة تعبئة الألوان هنا ثم الذهاب إلى Fill ثم نقوم بتحديد خيار التدرج اللوني. لاحظ هنا نقوم مثلا بإعطائها اللون الأحمر هكذا. نضيف لونا مثلا آخر هنا نعطيه مثلا اللون الأخضر هكذا. نزيد في الشفافية ندير هذه إلى هنا هكذا اللون الأخضر. نزيد في الشفافية الخاصة به هنا هكذا. ثم نقوم بإضافة اللون الأخير هنا، نقوم بزيادة شفافيته ونعطيه مثلا اللون الأزرق هكذا. مثلا هنا يمكنك أيضا التلاعب في نسبة تدرج اللون من هذا المكان. لاحظ نقوم بتقديم هذا السهم إلى هنا وهذه المقابض إلى هنا. لاحظ هكذا. لاحظ كيف تظهر الآن. يمكنك التلاعب في كيفية وضع التدرج بهذه الطريقة هكذا. بهذا نكون قد وصلنا إلى نهاية هذا الفيديو أو هذا الدرس. ألقاكم في درس قادم.